السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح مختصر طريقة أخذ أي حالة من الواتساب. أول شي نشوف أي حالة. مثلا هذه الحالة الدكتور عبد الرحمن السديس حفظه الله. من الملفات أو أي نظام. نعد مرة أخرى. نجد أي صورة أو أي مقطع ونصف المجلة الثانية. طريقة بسيطة وسهلة مرة. نأخذ هذا نسخ. أضف أي ملف، مثلا أضف ملف التنزيلات. انتهى. ميرسي تانكيو. شكرا لكم على المشاهدة. بالتوفيق للجميع.